السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة منى او مطبخ منى كيتشن. طولت الغيبه شويه بيان سور فيو لونكومبرومون تاع لا رونتري سكولير. راكو على بالكم اللي عندها الاولاد مام تغلف لهم الكتابات، تشوف لهم، تشري لهم لي زافير، تروح منا تجي من هي، تجيب لي بابيي، تروح البلديه، انسي دو سويت. تسمى دي تاش يعني فريمون كيما سو سون ابيتويل وتعودنا عليهم دركا. اليوم يعني عدت لكم يعني بواحد الوصفه ما شفتهاش بكل صراحه، جلي با فيو يعني في اليوتيوب. نتمنى خواتاتي وحبيباتي يعني قصدتكم، قصد ربي هو الاول، وقصدتكم انكم تدعموني يعني تابونيو في لاشين تاعي وتكونوا يعني معايا، تتفاعلوا معايا، تعليقات يعني كيما نقولوا حنا دي ريمارك باش ناميليوريو فريمون لو كونتكست اللي رانا فيه. كي نشوف لي جيم دونك نعرف بلي راني شوي دون لا بون فوا و لو بون شوا. اليوم حبيت نجيب لكم بيان سور ان كانيلوني اللي ما عندهاش لو تسمى لاباط كانيلوني تقدر دير. انا واش راح ندير اليوم يعني فكره حصريه في قناتي هايله، جربتها وعجبت للوليدات وهايله يعني صح نتمنى حبيباتي حتى نتوما تجربوها. سي لو كانيلوني دو كورجيت اوبرجين على طوماط. واش معناتها؟ كانيلوني بالجريوات او القرعه هايليك، فوالا بالقرعه، واللوبرجين اللي هو الباذنجان. دونك في هذه الوصفه واش نسحق دونك حبيباتي دو زوبرجين كيما راكم تشوفوا. هي كي نعت لكم بيان سور، سمحوا لي. فوالا دونك دو زوبرجين، دو كورجيت، دو غوس داي يعني زوج سنينات ثوم، يعني تولهوا معايا مليح للمقادير. زوج سنينات ثوم، و400 غرام تاع لاصوص طوماط، هذه درتها في البيت بيتيه. هذا سي دو سيل باسكو تولهت باللي راني ما درتش الملح، دونك ضفته في المرحله الاخيره. دونك 400 غرام تاع لاصوص طوماط منزليه. الخطره الجايه ان شاء الله نعت لكم كيفاش تجي. عندنا ثاني كذلك نسحقوا 3 بران تاع لو بازيليك او لو بازيليك تاعي الله يبارك معتنيه به، يعني بازيليك سيتادير الريحان. نسحق 3 عوده كيما نقولوا، لو بران هو عوده، 3 اعواد نتاع الريحان. راح نحتاج ثاني 2 اعواد نتاع المعدنوس كيما رانا نشوفوا. رايحه نحتاج ثاني 250 غرام نتاع فرماج، دو بريفيرونس يكون فرماج دو شيفر. اللي ما عندهاش معليش تقدر دير حتى لو فرماج افيك دو تارتيناج تاع الطلي. نسحق ثاني اون بانسي دو بيمون كيما رانا نشوفوا العكري. نسحق لو سال بيان انتوندو، ونسحق شويه فلفل اكحل. بيان سور هذه راني نكهتها بالمنكهات اللي تعرفوني نشتيها، باغ اكزومبل لو تان نكهتها بلي زيرب دو بروفونس، نكهتها بشويه ثوم بودر، نكهتها ثاني بشويه المعدنوس. دونك لي تري ريش بلي زافون، تري ريش بلي سافور. نبداو الان على بركه الله. اذا المقادير حبيباتي راهي كي قدامكم. عفوا ونسيت بيان انتوندو لو ويل دوليف او زيت الزيتون، انا نستعملو في كل شيء. ونسحق ثاني جو فو بري دو ميكسكوزي 50 غرام تاع لا شابلور مخلطه، ها هي كي مخلطه بشويه الشوفان. تعرفوني نشتي هذه الامور فريمون الصحيه المليحه، يعني اللي تعاوننا صح في يعني في الصحه تاعنا، وتعاوننا ان نكونوا اون بون سونتي، اون بون ايتا، اون بون انرجي. اي سورتو تعرفوا كيفاش تحولوا هذيك الماكله تاعكم، تحولوها سورتو اون انرجي، يعني كيف تستغلوها اون انرجي. نبداو اذا في مراحل التحضير. هنا رايحه نقص لا كورجيت نتاعي بلوتو لوبرجين تاعي على الطول بيان سور باللا موندولين. شوفوا واش نتحصل. فوالا
رانا نشوفوا يعني هاك تشوف فيها دي فين ترونش نتاع لوبرجين. نكمل ونتلاقاو. اذا بعد ما قصيتهم كيما رانا نشوفوا اون ترونش هكذا على الطول بلا موندولين، واش ندير دركا جو في لي باديجوني بالزيت الزيتون. واش معناتها؟ ندهنهم بالزيت الزيتون. الوغ هكذا ندهنهم كامل بالزيت الزيتون. فوالا حتى نخلص واش عندي كامل. وهاي ليك لا كورجيت بدله بيان سور نحيت لها انفان امنسيتها اون لاميل كيما راكم تشوفوا. شوفوا بلا موندولين بهذه الاله يعني الفا فو سيرفير. راح ندير لكم دي بيل لاميل تاع لي ليغوم تاعكم. شوفوا كيفاش بيان سور تكونوا غسلتوها. شوفوا الكيفيه كيفاش الله يبارك تخرج. فوالا هذم هما لي لاميل نتاع لي كورجيت. هذو اللي راح نديرهم انا دي كانيلوني. الوغ بعد ما نحيت لي 3 بران راكم تشوفوا تاع لو بازيليك رايحه نقصو رقيق. ريحتو هايله يعني هايله. هذو فريمون لي بلانت اروماتيك ميم يطردوا لكم الناموس من الدار. ما يخليوش الناموس يعني يكون بكثره في البيت باسكو هذه هي لي بلانت اروماتيك اللي تطردهم. بيان سور انا نشتي بلي بران تاعهم لي بلانت هذو نشتيهم بلي بران تاعهم نقصهم ميم بلي بران ماشي نون سولمون لي فوي مي ميم لي بران يعني السيقان نشتيهم ميم عوده. ça donne beaucoup d'arômes يعني beaucoup de saveur. نتمنى حبيباتي يعني تتبعوني سورتو يعني لاشين تاعي راني فتحتها ماشي باش نلعب ولا سي بور فريمون سي بور بارطاجي لو بيان دو لا شوز لو كوتي بيان دو لا شوز. بعد لا امانسيت هذا الحشاوش نتاعي اللي هي الريحان والمعدنوس. درك نقول لكم واش نديرو. دركا نقي هذوك لي دو غوس داي 2 سنينات تاع الثوم نقيهم مليح نهرمشهم. فوالا جو في لي peut-être les émincer. فوالا ها هي كي رقاق ماذا بيكم باش يطلق البنه. نعرفوا باللي راهو الثوم ما ناكلوش نيمبورط كوا. يعني انا ماذا بيا يعني نحبذ هذا لو ريجيم اليمونتير. ما كانش خيار من لي فروي اي لي ليغوم بيان سور دو طون ا اوتر لي كيما نقولوا حنا لي ليغوم سيك كيما لو بوا شيش لي لونتي لي زاريكو بلون. ميم عندنا دي ريسيت ان شاء الله جيسبر كو ما نغيبش ونتواصل ان شاء الله معاكم. من بعد لا قصيت هذا الوسمو دونك اسكو جالي فير دركا حنلوح هذا الفرماج تاعي. فوالا الفرماج اللي قلنا 250 غرام نلوح معاه الريحان والمعدنوس والثوم تولهم مليح معايا. فوالا ورايحه ندير له شويه عكري هاكو تشوفوا شويه بيان سور ملح ما نكثرش بزاف وشويه فلفل اسود. هذه لا روسيت هذه راح تجيكم فعلا رائعه رائعه رائعه. نخلط طبعا كامل هذاك الفرماج مع الثوم مع الملح مع الفلفل الكحل فلفل عكري معدنوس وريحان وباش نزيد له البنه اكثر واكثر
واش ندير له؟ هذه خواتاتي هذا لاصوص او بيان هذا لو ميلونج هذا تقدروا تاكلوه مع باغ اكزومبل des barquettes نتاع لا بوم دو تير باغ اكزومبل دي ميني غالات اللي درتهم في لي فيديو تاوعي. هذه افكار يعني تساعدكم انكم vous améliorer le menu تاعكم quotidien تاع لا كويزين. نزيدلو ان فيلي دويل دوليف، انا نموت على زيت الزيتون. فوالا اي جو ميلونج كيما رانا نشاهدو، ونتحصل باذن الله على لاصوص البنينه هذه اللي تقدروا تقدموها. شوفوا تجي كي المايونيز، ريغاردي لا تيكستور تاعها كوم لا مايونيز، وهي راهي فرماج دو شيفر ولا اي فرماج عندكم. شويه ثوم، فلفل كحل، فلفل عكري، ريحان ومعدنوس طبعا، وشويه ملح. Regardez cette onctuosité. Voilà. إذا في هذه الأثناء ما تنساوش خواتاتي تشعلوا لو فور تاعكم à 180 دوغري. الله يبارك، راهو الغيث ينزل، يا ربي إن شاء الله تنجح ولادنا وتأمن بلادنا، وان شاء الله نروحوا للاحسن يا ارحم الراحمين. يعني هو المطر كما يقولوا ينزل، وهذه ساعه استجابه، ربي يستجيب لكل مؤمن في قلبه حاجه عند ربه سبحانه عز وجل. اذا ما تنساوش فو بريشوفي لو فور à 180 دوغري، ونبداو ان شاء الله في التحضير. اذا بعد ما حضرت هذيك لاصوص، الان رايحه نحط شويه من هذيك لاصوص في كل ترونش. واش ندير؟ نروليها كيما هكذا. ريغاردي سيت ار، هذا فن يعني الله يبارك. تشوفوها من بعد كيفاش تجي في البنه نتاعها. بيان سور فو شوازيسي ان بلا الون فور يكون ريزيستيبل لا شالور، تحطوه فوق لي بلا تاعكم وتغرنيسيو لي غرنيسي كوم سا. ندير لا كورجيت، هاي لا كورجيت تولهولي مليح. ما تنساوش تباديجونيوها، سي تري امبورطون، بشويه نتاع زيت الزيتون. ريغاردي فوالا سي مانيفيك، سي جوست بون. اذا هنايا راني بدلت برك لو بلا باسكو لو بلا شويه هذا كبير، دونك جوري ايمي ندير فيه ان بلا يكون صغير باش يكفيني لا كونتيتي اللي درتها انا. نفس لا تكنيك، دونك نحط ان كانيلوني نتاع لا كورجيت، ان كانيلوني تاع لوبرجين. حطوا من تحت لا صوص طوماط باش ما تنساوش. اذا نكمل كافه لو بلا تاعي، راني جوست برك نبدل فيهم ونتلاقاو ان شاء الله. اي فوالا الطبق تاعنا جاهز باش يخش للفور. هذيك الطماطم اللي بقات لي نزيد لها بيان سور شويه من فوق. فوالا حتى نخلصها كامل. دركا واش ندير؟ ندخلو للفور بوندون 15 مينوت، اذا حتى ل 15 دقيقه، ونزيد نعاود نخرجو ونقول لكم واش نديروا له. اذا ها هو يعني البلات تاعنا يستاهل يعني تجرب وديروه ميم للضياف تاعكم. ان بلا تري تري ريش، ان بلا يعني فاريي من خضر يعني كامل. نتمنى تجربوه. اذا الان بعد لا فاتو 15 دقيقه في الفور، ها هو كي بون سخون شويه، ها هو كيفاه خرج لنا. دركا هذيك لي زرب نتاوعي، اي الريحان الريحان وشويه لا بازيليك بلوتو لو بيرسيل المعدنوس، نخلطهم كامل مع بعض مع هذيك لا شابلور. ها شوفوا مليح مع لا شابلور. فوالا نخلطهم كامل مع بعض مع لا شابلور، مع درت فيها من الشوفان. شوفوا مليح
نزيد لها ان فيلي تاع زيت الزيتون. فوالا فوالا نخلط مليح. فوالا انا هنا ونزيد فوق هذيك لو بلا تاعي. فوالا ونزيد لها 15 دقيقة أخرى في الفرن بيان سور. هكذا يكفي ان فيلي تاع زيت الزيتون. فوالا هايلة. فوالا ونديرها في الفرن مدة ثاني 15 دقيقة. لو بلا تاعنا كانيلوني اوبرجين كورجيت على صوص طوماط ها هي كي واجد. الله يبارك جاي يشهي مع خبيزات بيان سور طيبتهم معاه رافقتهم معاه كيما رانا نشوفوا هنا. ها هي كي لو بلا تاعنا واضح لي كانيلوني تاع لوبرجين اي لا كورجيت محشيين بهذيك لاصوص اللي كنا درناها مع بعض. لو فرomاج دو شيفر، الثوم، الريحان، المعدنوس، فلفل الكحل، شويه ملح، ودرنا يعني ان بلا تري ريش تري نوتريتيف مليح مام بوغ الاولاد والقرايه. راهي كي على الابواب فريمون ديسي موا ان شاء الله يديروا لي enfin لي دوفوار تاعهم. ربي يسهل لهم وربي ينجح ولادنا ان شاء الله. اذا نبقاو على خير. هذه هي الوصفه نتمنى تكون نالت اعجابكم. ما تنسونيش بلي لايك بلي زابونمون. دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم ورحمه الله.